الكلمة قامت على ركنين. الركن الأول لا إله، نفى جميع الألوهية. لا إله نفي لجميع الألوهية عن كل أحد، حتى عن جبريل وحتى عن محمد عليهما الصلاة والسلام. لماذا ذكر محمدا وجبريل؟ لأن جبريل سيد الملائكة، ما في أحد أفضل منه، ولأن محمدا سيد من؟ سيد البشر، لا أحد أفضل منه. فإذا كان هذان السيدان محمد وجبريل لا يملكان أن يكون وسائط بين الخلق وبين الله في العبادة، فدونهم من باب أولى من سائر من تدعى فيهم الولاية أو الإمامة أو العصمة أو الصلاح أو يظن فيهم النفع أو الضر. إذن لا إله، هذا ركنها الأول. الركن الثاني إلا الله، فنفي للإلهية عن كل أحد وإثباتها لواحد أحد، الله جل وعلا. هاتان الكلمتان لا إله إلا الله ركن كلمة التوحيد، نفي وإثبات. ودليلها جميع آيات التوحيد في القرآن قامت على هذا، فيها النفي والإثبات. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا، نفي وإثبات، فاعبدوا. في النحل ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله، هذا إثبات، واجتنبوا الطاغوت، هذا نفي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. إذن كل آيات التوحيد قامت على هذا المعنى. اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، يقولها كل نبي أرسله الله إلى أمته عليهم الصلاة والسلام. اعبدوا الله، هذا إيش؟ إثبات. واجتنبوا الطاغوت نفي. اعبدوا الله إثبات، ما لكم من إله غيره هذا نفي. وإذا علم ذلك المؤمن فإن الألوهية تنتفي عن كل أحد إلا عن واحد أحد فرد صمد سبحانه وتعالى.